مساء الخير عليكم، ان شاء الله راكم بخير وعلى خير. خوتي راني نزير ونعاود، هم كندير لكم هكا وراح الغالي راح، قسما بالله. واش عليكم، كاين واحد الانسانة ولا غير خاطيني تنشير، خاطيني القيل والقال. نتوما تعرفوني عشرة دوكا بلا ما نقول لكم خاطيني ما خاطينيش. مارطو ايش خاطينيش ما خاطينيش، خاصك يا الخلفية. والله ما نعاود الفيديو دبر راسي، ما نقولكمش خاطينيش ما خاطينيش، بصح الانسان يكون واضح. ما تعرفوني وانا نعرفكم، لكن واحد الانسانة صدمتني حجاب، نفضتني، متوقعتش. بالك انا direct قلت سحروها، بصح خلعت. جاك سميه، بعدا سميه اختي كبش عليك، ان شاء الله نطلبوا لها الهداية، ربي يهديها. كانت ما شاء الله خلعتني، قلت بالك سحروها بالك كذا، لا خلعت. بيسترنا الانسان ما تلوموش وكدايا، والله ما تعرفوا الانسان واش في قلبه واش في كذا. ماشي نأيد فيها ولا، بصح سمحولي صدمت عمري، صدمت عمري. ان شاء الله الا كان سببها عبد الله يرفد عليها، ولا كانت هي نحاتهم عندها حياتها وهي حره فيها. ديك شغل الانسان كي يكون في العلنيه ويقابل الناس وكذا يتحمل مسؤولية المظهر اللي يظهر به. انا ما نعرفهاش بنت الناس، بصح والله لا ما عجبنيش الحال. الله ربي يثبتنا.